نعم. انت حبك يا علي مش سهل، لان بس اسمك علي هو امتحان. اللسان بكيفه يحرك اي اسم، وانت اسمك يا علي حرك اللسان. انت بس تمتلك اعظم اسمين، علي وحيدر، هن يكفنك فخر. العلي والحي ضمن اسماء الاله، يعني بالاسمين اسم الله استقر. شلون وحدك وقدرت تقتل الوف؟ انا وضح لعت كل البشر احتراما، وحتى لا تتعب علي، منشطرت هذا قبل ذاك انشطر. والبعض شيما وصلهم ذو الفقار، اشتاقوا الفقارك وماتوا قهر. عن محبتك يا علي ما ادري شقول، يا علي وصلت الحالة محبتك، قمنا نحسد حتى حيطان البيوت، لين ليل نهار تشبك صورتك. ونحسد القاع بسبب خطوة الأمير، شي عليها مو علينا خطوتك. من قبل لا يكتمل دمنا ويدور بينا يا ابو حسين، كملت دورتك. انت عن حضرتك لو واحد يتيه، انت عن حضرتك لو واحد يتيه، القاع تفتر بي توصله لحضرتك. تدرب الملجم وقفلك بالصلاة، ليش يا ابو حسين طالت سجدتك؟ ومو شرط الا انت تسحب ذو الفقار، هو ذو الفقار يندل يمنتك. ثم انت على ابن ملجم لو نويت، شار قبطة طيرتها بنيتك. علي حتى بطيحتك هم تختلف، وقفوا الدين الله كله بطيحتك. اش قد حلو رمضان، اش قد حلو رمضان، بس بضربتك ينقلب عاشور ويأذيني. وحرملة برمضان هم يذبح رضيع، وبفاضل تنقطع شفينه. وزينب الوحة تفتر بالعيال، تصيح بويا يا علي ردليني. وبالصلاة نشوف زين العابدين، وننسى ما ندري ايش كثر صلينا. ويوم الطار حسين وبوقت الفطور، وينشف الماعون بصوانينا، واشرب الماء وعجل بالسحور، ويطلع من الماي صوت سكينة، يطلع من الماي صوت سكينة.